السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم أصدقائي الأعزاء؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير وصحة وسلامة. رجعت لكم اليوم فيديو جديد عن airdrop عملة إيا. رح شارككم تحديث عن ال airdrop، وأنا بالفيديو السابق شرحت لك بطريقة التسجيل وكيف أنت فيك كل يوم تجمع 5000 قطعة من عملة إيا. طبعا ال airdrop هو لتاريخ 3/5، يعني معنا تقريبا 3 أو 4 أيام لحتى نحسن نشتغل على ال airdrop، وأنت كل يوم مسموح لك تجمع 5000 قطعة من العملة بطريقة سهلة جدا أصدقائي. خلينا نشوف كيف فينا نحن نسجل بالموقع. اللي ما شاف الفيديو السابق في يشوف هذا الفيديو وبيحسن يسجل بال airdrop. الطريقة سهلة جدا، انت لازم تضغط على login هون عندنا فوق على اليمين، نضغط على login. لازم يكون انت عندك حساب على منصة اكس، يعني حساب تويتر، وتربطه بالموقع. هي هي المتطلبات. فنحن هون بنضغط متابعة لحتى نحسن نربط حساب الاكس بالموقع. انا هون رابطه قبل بمرة، انت هون اذا اول مرة بتربطه بيطلع لك خيار بتوافق عليه وبنربط الحساب بنربط حساب الاكس بهذا الموقع. تمام اصدقائي، مثل ما شايفين هون بيعطينا انه هو عملنا wallet. نحن لازم هون نعمل copy لل private key لل wallet تبعنا، بنعمل copy ونعمل لصق لل private key باي مكان، ولازم نحفظ هذا ال private key لانه هو عنوان او هو المفتاح تبع محفظتنا. بس انت لازم تاخذ منه اخر 4 ارقام واحرف. انا عندي اياهم هن 4 A 9 B لحتى نضغط على confirm، وهيك نحن بنكون سجلنا بالموقع أصدقائي. هذا هو تحديث لرصيدي، معي 41,000 قطعة من عملة إيا. طبعا أصدقائي طريقة التجميع سهلة جدا. خلينا نبدأ بالطريقة. أنت الطريقة في عندك على اليسار هدول الخيارين، هي العملة إلها علاقة بال AI، فأنت بتجي على الخيار اللي تحت هون مثل ما شايفينه أصدقائي، ولازم أنت تعمل generate ل text. يعني أنت هون بتعمل slash وبتضغط حرف، مثل ما شايفين لما بتضغط slash دغري بتطلع لك هي الكلمة، بتضغط عليها وهون بتضغط أي شيء أنت ببالك. على سبيل المثال red car يعني سيارة حمراء، أو أنت أي شيء بيخطر على بالك، وبتضغط على enter. بعد ما تعمل هذا الشيء بتنتظر لحتى يعمل هو generate لهذا ال text. أنت بتجي هون على your، أنا هون عامل generate لأكثر من text، مثل ما شايفين عامل generate لأكثر من text هون بالموقع. أنت بتنتظر، بياخذ معك دقيقة دقيقتين لحتى يظهر ال text هون أصدقائي. مثل ما شايفين أنا هون عامل text من 4 ساعات اسمه red coin meme. فأنت بعد ما يطلع معك ال text بتيجي تضغط على خيار send it to max multi، وبعد ما تضغط على هذا الخيار بتنتظر تقريبا دقيقتين ولا 3 وبتروح على ال Max Multi مثل ما شايفين هون أصدقائي. انت هيك بتكون بعتت text على ال AI تبع الصور، وهو هلا بيعمل لك generate لصوره. وين بتلاقي الصوره اللي بيعملها generate؟ بتلاقيها بال your gallery. فانت بتيجي على ال your gallery وبتستنى لحتى هو يعمل لك generate للصوره. انت كتبت red car، فهون على سبيل المثال حيطلع لك سياره حمراء، فانت بتنتظر لحتى تطلع الصوره. انا هون عامل generate لصوره مثل ما شايفين اصدقائي. شي تطلع عندك صوره بتطلع بهذا الشكل، انت فيك تعمل لها share على منصه اكس او على تويتر، وبيعطيك 500 قطعه من عمله ايا. انت فيك تعمل هذا الشيء كل يوم لحتى تصير عندك بالرصيد فوق 5000 قطعه، وبعدين تنتظر لليوم الثاني وبترجع بتعيد العمليه تقريبا 10 صور ولا 12 صوره لحتى يصير عندك 5000 قطعه، وكحد اقصى باليوم فيك تجمع 5000 قطعه اصدقائي. فهلا نحن هون رح نضغط على share لحتى ناخذ ال 500 قطعه. فبنضغط هون على post، هو بيعمل لك ال text بيكون جاهز كل شيء، تضغط هون على post. مثل ما شايفين هذا هو ال text اصدقائي، هي هي الصوره، هذا هو ال post تبع اللي بينزل على تويتر. اي حدا بيعمل لك like على ال post بتجيك 100 قطعه، واي view على ال post بتجيك 10 قطع. يعني هي الطريقه الثانيه انت اللي بيجيك فيها قطع من عملة إيا مجانا، بس لأنك أنت عملت ال post على تويتر، زائد 500 قطعة يلي راح تجينا من عملة إيا. مثل ما شايفين أصدقائي صار معي هون 41,500 قطعة تقريبا، زاد رصيدي 500 قطعة من عملة إيا، واختفت هون الإشارة بالصورة. طبعا فيني أعمل كمان لهي الصورة، أنا عامل لها generate، بعمل لها كمان مشاركة على تويتر، نعمل post وبنستنى، ولازم بيجي بنستنى تقريبا دقيقة دقيقتين وبتحدث هون عنا الرصيد، وبناخذ 500 قطعة تانية من عملة إيا. كحد أقصى 5000 قطعة باليوم. طبعا طريقة سهلة جدا لجمع العملة، وكل يوم فيك تاخد 5000 قطعة. طبعا ما ضل غير 3 أو 4 أيام، ب3/5 بينتهي ال airdrop وبتنتهي هاي القصة، والعملة إن شاء الله حتكون قوية وهي نازلة على شبكة البيتكوين. في عندك الطريقة الثالثة للربح، مثل ما شايفين هون تحدث الرصيد واخذت ال 500 قطعة الثانية، تقريبا صار معي 42,000 قطعة من عملة إياه. انك تدعي هون صديق، تضغط هون على copy وبتدعي اي صديق عندك، تبعت له ال link، واذا فات هو سجل عن طريقك بتاخذ انت كمان 2000 قطعة من عملة إياه. هي هي الطرق الحالية للربح من عملة إياه، وانت بتجمعهم هون عندك بالرصيد، وان شاء الله لما ينتهي ال airdrop وتنزل العملة للتداول انت فيك تبيع القطع اللي عندك من عملة إياه. ونحن عم نتابع التحديثات للفريق ونشوف شو اخر الاخبار، وان شاء الله بنشارككم اياها بالمستقبل القريب. هذا كان عندنا كل شيء بالفيديو، ان شاء الله رح ننزل لكم تحديثات جديدة عن ال airdrop بالايام القادمة. اذا ما كنت مشترك بالقناة بتمنى انك تشترك وتفعل زر الجرس لحتى توصلك فيديوهاتنا بالايام الجاية. شكرا لكم أصدقائي للمشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.